من المكتبة الإنشادية الخاصة بقناة استديو ابوعلوة للمونتاج. أناشيد بصوت الأستاذ احمد يحيى المطري. الكل عام دنياء الدناءة راحلو أي راحلو. حصريا على قناة استديو ابوعلوة. من صدها فهو الذي بالعاقل مهما أراد كمن البشاش فإنها تسقيك شادا فيه صوم منقاتل بل حبها رأس الخطايا مثلما أي مثلما قال النبي الطاهر هل كامل يا رب صل على النبي وآله لا تفتتن يا ذا الحجاب بالجاه إن الجهل ما كان يا من زائل أي زائل والمال لا تركن إليه لأنه قد كان عند سوى كفاه والمائل قد كان عند سوى كفاه والمائل. حصريا على قناة استديو ابوعلوة. انظر إلى من كان فيه منعما ولأجله تأتي إليه قوافل لما رماه الدهر منه بنكبة أضحى معولا وهو أمس عائل. كم من ملك كان يمشي تائها وبه تحف مواكب ومحافل لما أتاه الموت لم ينهر ولم تمنحه أجناد وجيش صائل. حصريا على قناة استديو ابوعلوة. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى رب العباد فنائل واحذر من التسويف فهو مضيعة للعمر إن الدور عندك واصل. فاز المشمر للعبادة ساقه وطمى بقعر جهنم المتكاسل. يا رب فاختم لي بخير إنني والحاضرون بفضل جودك
نأمل وامحو الذنوب صغيرها وكبيرها إذ أنها همي وشغلي الشاغل بعد الصلاة على النبي وآله والصحب منهم للكرام أوائل. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.